قصة اليوم عن شرطي انفصل من عمله ظلم، فقرر انه ينتقم من الشرطة الأمريكية. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بطل قصة اليوم هو كريستوفر دورنر، من مواليد 11 سبتمبر عام 1979. انولد دورنر بمدينة نيويورك، وانتقل مع عائلته بعمر صغير لمدينة نوروك جنوب كاليفورنيا، وهالانتقال كان أكبر أسباب شقاء دورنر لسنين طويلة من حياته. من سوء حظ دورنر إنه لما دخل المدرسة من الصف الأول للصف السابع كان الأمريكي الوحيد اللي من أصل إفريقي بكل صفه، وكانوا باقي الطلاب يتعاملوا معه بعنصرية، كانوا يتنمروا عليه، وتقريبا كل يوم كان يتعرض للضرب منهم بنهاية الدوام. مو بس طلاب المدرسة، كمان كان يتعرض للتنمر والضرب من أولاد الجيران لنفس السبب، إنه هو الوحيد اللي لون بشرته مختلف. كل هالأشياء اللي تعرض له وهو صغير خلده يكبر وبراسه فكرة إنه كل العالم ضده. تخرج دورنر من المدرسة الثانوية عام 1997 والتحق بجامعة جنوب يوتا، وتخرج منها بشهادة بكالوريوس بعلم النفس تخصص علوم سياسية عام 2001. كان دورنر شخص مهذب ولطيف وعنده حس فكاهي، وكان محبوب من كل الناس اللي بيعرفوه، ورغم هيك كان يتعرض أحيانا لبعض المواقف العنصرية، وهالشي كان يعزز عنده الفكرة اللي كبر عليها إنه كل العالم ضده. بعد ما تخرج من الجامعة التحق دورنر بالبحرية، وبقي فيها حتى انتهاء فترة خدمته عام 2004، وصار باحتياط البحرية. خلال فترة وجوده كاحتياطي بالبحرية انضم دورنر لأكاديمية الشرطة بلوس أنجلوس، وتخرج منها عام 2006. عمل دورنر كشرطي متدرب بقسم شرطة لوس أنجلوس، وتوقفت مهامه بالشرطة بعد عدة شهور حتى قبل ما يخلص فترة التدريب بسبب استدعائه من قبل البحرية للخدمة بالقاعدة الأمريكية بالبحرين. بشهر أبريل من عام 2007 انتهت فترة استدعاء دورنر باحتياطي البحرية، ورجع الولايات المتحدة ليكمل فترة تدريبه مع شرطة لوس أنجلوس، وهون كانت بداية القصة اللي غيرت مسار حياته. الشرطية اللي كانت مسؤولة عن تدريب دورنر بعد رجعته اسمها تيريزا إيفانز، ما كانت علاقته فيها كويسة، كان عنده مشكلة مع الطريقة العنيفة اللي بتعامل فيها تيريزا الأشخاص المطلوب إلقاء القبض عليهم. تاريخ 28 يوليو عام 2007 راحوا تيريزا ودورنر على فندق دبل تري بخليج سان بيدرو بمدينة لوس أنجلوس لإلقاء القبض على شخص اسمه كريستوفر جيتلر. جيتلر كان يعاني من انفصام بالشخصية، ولما كانوا عم يلقوا القبض عليه تعاملت معه تيريزا بطريقة عنيفة، ركلته ركلة على وجهه وركلتين على صدره، مع انه كان مكبل الايدين وما عم يقاوم. دورنر ما كان راضي ابدا عن الشي اللي صار، وقرر انه يرفع شكوى لرئاسة شرطة لوس أنجلوس ضد تيريزا إيفانز لاستخدام هالقوة المفرطة ضد جيتلر. محامي دورنر بهالقضية شخص اسمه راندال كوان. راندال كان نقيب سابق بشرطة لوس أنجلوس، وحصل على بكالوريوس بالعدالة الجنائية وعلى دكتوراه بالقانون، لهيك هو أفضل شخص ممكن يمثل دورنر بهالقضية. والنقطة الثانية اللي كانت بصالح دورنر إنه جيتلر صرح بتعرضه للعنف من قبل شرطية بيوم إلقاء القبض عليه، حتى في فيديو مسجل لكلامه. ورغم كل هاد الأمور مشيت بعكس ما كان متوقع دورنر. المحققين بالحادثة اعتبروا إنه كلام جيتلر أثناء شهادته قدامهم كان مو واضح، وتوصلوا لأنه ما كان في أي عنف تجاهه، وإنه البلاغ ضد الشرطية بلاغ كاذب. مو بس هيك، قرروا إنهاء خدمات دورنر وتسريحه من شرطة لوس أنجلوس. بس دورنر ما استسلم، واستأنف بمحكمة الاستئناف بكاليفورنيا، ومع هيك ما استفاد شيء. وتأكد الحكم بتاريخ 3 أكتوبر عام 2011، وما عاد طالع بإيد دورنر إنه يعمل أي شيء. حس بظلم كبير، كل اللي عمله إنه اشتكى على شرطية عم تمارس العنف على الناس لأنه شايف تصرفها خطأ، والقصة انقلبت عليه وانفصل من الخدمة بالشرطة وبالبحرية، وتشوهت سمعته. حس حاله إنه كان كبش فدا، وإنه محامي راندال كوان تآمر مع رئاسة شرطة لوس أنجلوس ضده لتبرئة الشرطية لحتى يحافظوا على سمعة الشرطة. لهيك قرر إنه ينتقم من شرطة لوس أنجلوس، وبدأ يخطط للانتقام. وبعد حوالي 1 و4 شهور بدأ بتنفيذ مخططه. تاريخ 3 فبراير عام 2013 بمدينة إيرفاين بولاية كاليفورنيا نفذ دورنر أول عملية من مخططه الانتقامي، وقتل سيدة وخطيبها
بيقابوا مواقف السيارات بالمبنى اللي فيه شقتهم. مين هالسيدة ومين خطيبها وليش قتلهم؟ السيدة اسمها مونيكا كوان وعمرها 28 سنة، وهي بنت راندل كوان محامي دورنر اللي تآمر ضده وقتلها لحتى ينتقم من أبوها. أما خطيبها فاسمه كيث لورانس، وهو ضابط السلامة العامة بالحرم الجامعي لجامعة كاليفورنيا الجنوبية. بعد عدة ساعات من تنفيذ العملية، نشر دورنر على حسابه على الفيسبوك بيان طويل بيعترف فيه إنه هو اللي أطلق النار على مونيكا وخطيبها، وبيشرح فيه دوافعه والظلم اللي تعرض له من شرطة لوس أنجلوس. وذكر كمان إنه ما عنده مانع من استهداف أي شرطي بيوقف بطريقه. بيقول دورنر: أفعال شرطة لوس أنجلوس كلفتني خسارة عملي بالشرطة وبالبحرية، خسرت بسببهم علاقاتي مع أصدقائي المقربين، وخسرت كل شيء لأنهم شوهوا سمعتي وهن بيعرفوا أني بريء. لسوء الحظ اللي عم بعمله شرط ضروري وعم نفذه وأنا أبدا ماني مستمتع بتنفيذه، بس لازم نفذ المخطط وكمله للنهاية لحتى أقدر أعمل تغيير جوهري بشرطة لوس أنجلوس ونظف اسمي بعد ما شوهوا لي سمعتي. طلب دورنر بالبيان طلب واحد بس، وهو اعتراف علني من شرطة لوس أنجلوس بأنه إنهاء خدماته كان انتقام منه بس لأنه بلغ عن استخدام الشرطة للقوة المفرطة. بدأت عمليات البحث عن دورنر وتعممت صوره بوسائل الإعلام. الشرطة كانوا عرفانين إنه البحث عنه وإلقاء القبض عليه ما رح يكون بهالسهولة. دورنر متدرب تدريب عسكري، وكان معروف بين زملائه بإصابة الأهداف بدقة من مسافات بعيدة، وطبيعة الأسلحة اللي بيمتلكها وبيعرف يستخدمها مخيفة، خصوصا إنه غاب 1 و4 شهور قبل ما يبدأ الانتقام، فواضح إنه مستعد للمواجهة. وطالما ما عنده مانع من استهداف أي شرطي، فكل شرطي بيقرب منه احتمال يكون هدف له. تاريخ 7 فبراير عام 2013 بمدينة كورونا بولاية كاليفورنيا، شاف شاهد عيان دورنر بمحطة وقود راكب سيارة نيسان تايتن لونها رمادي غامق، وبلغ الشرطة وعطاهم أوصاف السيارة، وخلال وقت قصير قدروا يلاقوها ماشية على طريق سريع ولاحقوها. بس دورنر كان صاحي وأطلق النار على سيارة الشرطة وقدر يهرب. انصاب شرطي بجروح ولحسن الحظ ما مات حدا. بعد حوالي 1.5 ساعة بس من إطلاق النار بمدينة كورونا، كان دورنر واقف بسيارته عند إشارة مرور بمدينة ريفر سايد. طلع على يساره وشاف سيارة شرطة. كان متوقع إنه مواصفات السيارة اللي راكب فيها تعممت على كل الشرطة بالمنطقة، لهيك قرر يهاجمهم قبل ما يشوفوا سيارته ويهاجموه. وهو راكب بسيارته أطلق عليهم وابل من الرصاص ومشي بسيارته عادي ولا كأنه صار شيء. بالسيارة كان في شرطيين والاثنين انصابوا. الأول اسمه مايكل كرين ومات بعد إطلاق النار بوقت قصير. أما الشرطي الثاني اسمه أندرو تاتشيس انصاب إصابات خطيرة وما عاد قدر يتحرك أبدا، لدرجة حتى جهاز الاتصال ما كان قدران يستخدمه. بس لحسن حظه كان في سائق تاكسي واقف كمان على الإشارة، إجا لعنده وساعده وتم نقله على المشفى وتعافى بعدين من إصابته. وبهيك ارتفع عدد ضحايا دورنر ل3 أشخاص. الرابط المشترك بينهم إنهم إما بيشتغلوا بالشرطة أو بتربطهم علاقة قرابة بحدا من الشرطة. بس الشيء الثاني المشترك بينهم إنه كلهم أبرياء وما في أي معرفة مسبقة بينهم وبين دورنر. بعد عدة ساعات من مهاجمة دورنر للشرطة بمدينة ريفر سايد، بلغ شخص عن وجود سيارة محروقة بمكان قريب من بلدة بيك بير، وتبين إنها سيارة دورنر. المنطقة اللي لقوا فيها السيارة هي منطقة جبلية للتزلج، والمنطقة المحيطة فيها منطقة شبه نائية فيها آلاف الكبائن اللي بيستخدموها أصحابها للإقامة المؤقتة بس بالأيام اللي بيروحوا فيها للتزلج. يعني من السهل على دورنر إنه يلاقي كابينة فاضية يتخبى فيها، ولأنه المنطقة جبلية فمن الممكن جدا إنه يقنص الشرطة من مسافات بعيدة، وهالشي صعب مهمة الشرطة بشكل كبير. أدركت السلطات خطورة المهمة، لهيك أعلنوا عن جائزة قيمتها $1,000,000 للي بيعطي معلومات ممكن تساعد بإلقاء القبض على دورنر. وتحول دورنر خلال أسبوع واحد لأكثر شخص مطلوب من الحكومة الأمريكية. استمرت عمليات البحث بالمنطقة وفتشوا مئات الكبائن بدون أي فائدة، واللي صعب من المهمة أكثر الظروف الجوية السيئة. كانوا عم يدوروا عليه مثل اللي عم يدور على إبرة بكومة قش. الخوف مسيطر على شرطة لوس أنجلوس لغاية يوم 12 فبراير عام 2013 لما اتصلوا أكثر من شاهد عيان بالطوارئ وعطوا معلومات عن دورنر.
الاتصال الأول كان من مالكة كابينة بالمنطقة اسمها كارين رينولدز. قالت لهم: كنا قاعدين أنا وزوجي وفجأة اقتحم دورنر الكابينة وقيدنا وأخذ سيارتنا وهرب، وقدرنا بعد ما راح نفك القيود. أخذوا الشرطة مواصفات السيارة وبدوا يبحثوا عنها، بس بنفس اليوم وصلهم اتصال تاني من شخص اسمه ريك، خبرهم إنه دورنر هاجمه بنص الطريق وأجبره إنه ينزل من سيارته وأخذها وهرب، وعطاهم مواصفات السيارة، وكانت سيارة دوج لونها أبيض. بدت الأمور تتوضح أكتر قدام الشرطة، والمنطقة اللي ممكن يكون فيها دورنر صارت محدودة، وخلال وقت قصير قدروا يحددوا مكانه بالضبط عن طريق المروحيات اللي كانت عم تعمل مسح للمنطقة. وصلت أول سيارة من سيارات الشرطة للمكان، وكان فيها شرطيين، الأول اسمه أليكس كولين والتاني اسمه جيرمايا ماكي. فجأة فتح دورنر النار عليهم وصاب الاثنين. وصلت باقي سيارات الشرطة وصار تبادل لإطلاق النار بينهم وبين دورنر لحد ما قدر يتحصن بكابينة قريبة. الشرطة حاصروا الكابينة وقدروا يبعدوا الشرطيين المصابين من المكان. أليكس كولين تم نقله بمروحية لمركز طبي قريب وتعافى بعدين بشكل كامل. أما جيرمايا ماكي فمات مباشرة، وارتفع عدد ضحايا دورنر ل4 ضحايا. حاولوا التفاهم معه عن طريق مكبرات الصوت، بس كان يرد عليهم كل مرة بإطلاق النار. كان واضح إنه ما عنده أي نية للاستسلام، لهيك بدت قوات التدخل السريع بتنفيذ خطة لإجباره على الخروج من الكابينة. الخطة كانت استخدام سيارة شرطة بتحطيم جدار من جدران الكابينة، بعدين إلقاء قنابل مسيلة للدموع داخل الكابينة لإجبار دورنر على الخروج منها، وفعلا تم تنفيذ الخطة. كانوا الشرطة منتظرين إنه دورنر يستسلم ويطلع من الكابينة، أو على الأقل يحاول يهرب، بس اللي صار ما كانوا متوقعينه أبدا. سمعوا صوت رصاصة واحدة من داخل الكابينة، وبمجرد ما سمعوها عرفوا إنه دورنر انتحر. انتهت قصة تمرد دورنر على الشرطة بعد 9 أيام من تاريخ تنفيذ أول جريمة، وكانت النتيجة قتل 4 ضحايا وإصابة 3 غيرهم بجروح خطيرة. رغم كل شي عمله دورنر، إلا أنه كان في نوع من التعاطف الشعبي معه على وسائل التواصل الاجتماعي، وحتى بمظاهرات ضد شرطة لوس أنجلوس، والتعاطف معه زاد بشكل كبير بعد موته، لأنه المتعاطفين معه كانوا شايفين أنه دورنر ضحى بحياته لحتى يسلط الضوء على موضوع العنف الغير مبرر من الشرطة. واللي زاد غضب الناس أنه خلال محاولات إلقاء القبض عليه تم إطلاق النار على أبرياء ما لهم أي علاقة بدورنر عن طريق الخطأ وبحوادث منفصلة. الحادثة الأولى كانت بتاريخ 7 فبراير لما فتحوا 7 عناصر من الشرطة النار على سيارة لأنهم شكوا أنها سيارة دورنر. بالسيارة كان في سيدة وأمها، والسيدتين تعرضوا لجروح. السيدة عمرها 47 سنة وانصابت بجروح بإيدها، أما أمها فعمرها 71 سنة وانصابت بظهرها ونجت من الموت بأعجوبة. المفارقة أنه سيارة دورنر اللي كانت معممة أوصافها هي سيارة نيسان تايتن لونها رمادي غامق، أما السيارة اللي كانت فيها السيدة وأمها فهي سيارة تويوتا تاكوما لونها أزرق فاتح. ورغم الاختلاف بموديل ولون السيارتين، إلا أنه الشرطة أطلقوا النار بدون تنبيه حتى، لهالدرجة كانوا خايفين من دورنر. بنفس اليوم بمكان تاني صارت حادثة مشابهة، والشرطة اشتبهوا بسيارة هوندا ريدج لاين إنها سيارة دورنر وأطلقوا النار عليها. كان بالسيارة شخص اسمه ديفيد بيرديو، ولحسن حظه ما انصاب بأي أذى. بالنهاية تم تعويض ديفيد بمبلغ $1,800,000، والسيدة وأمها تم تعويضهم بمبلغ $4,200,000. أما بالنسبة للمكافأة اللي رصدتها السلطات للي بيعطي معلومات بتساعد بإلقاء القبض على دورنر واللي قيمتها $1,000,000، فتم توزيعها بين عدة أشخاص. 800,000 راحوا للسيدة كارين وزوجها جيمس اللي اقتحم عليهم دورنر الكابينة وقيدهم، و$150,000 للشخص اللي بلغ عن سيارة دورنر المحروقة، وال50,000 الباقيين للشخص اللي شاف دورنر بالمحطة وبلغ عنه وما لحق يستفيد من المكافأة لأنه مات قبل ما يستلمها. المفارقة أنه ريك اللي كان له الدور الأكبر بإلقاء القبض على دورنر ما كان له أي نصيب من المكافأة رغم أنه طالب بحصته. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.